بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين. احنا نتحدث اليوم واعتقد ان الوضع بسوريا ليس بحاجه الى نتكلم عنه لانه واضح وضوح الشمس، لكن يبدو ان البعض ما هو عمى بصيره، انما عمى بصر وبصيره كلهم مع بعض. واحنا نتكلم لان دماءنا تفور نخوه اسلاميه وعربيه لاجل اخوتنا في سوريا. انا اود ان اقول لمن لا يريد ان يرى الحقيقه، هذه رؤوس السوريين تقطع كما تقطع الخراف أجلكم الله، بأي منطق وبأي أسلوب. ويأتي من يروج لنظام اقعد أنا أتكلم ما قطعتك اقعد. ويأتي الآن من يدافع عن هلاك العصر ويدافع عنه ويحاول ترميم هذه الصورة البشعة بتوزيع دستور لم تكن به أي كلمة من كلمات حتى ذكر الله، ولا يستحق منا ككويتيين إلا التمزيق ودوسة بالأقدام حتى تكون واضحة. هذا موقفنا تجاه سوريا وتجاه أيضا النظام بسوريا. حرس وجاء اللي صفق منها يطلع، ما يجوز. الأخ الرئيس أنا أطبق اللائحة مو أنت. الأخ الرئيس أنا أطبق اللائحة يا رجال، وأنا أطبق اللائحة. أنا بس مبارك الإعلان. وقتي لو تكرمت الأخ الرئيس، وقتي بس لو تكرمت. إن ما يحدث في سوريا على يد جيش التتار، واللي أعتقد شخصيا أن جميع الطغاة بالعالم يقفون خجل أمام المذابح وأمام ما يحدث في سوريا من قتل وتنكيل دستور كتب بكل أسف بآهات الثكالة والأرامل وبدماء الأبرياء وبهتك الأعراض وبسفك الدماء، لا يستحق حتى أن ننظر له ولا أن نقرأه ولا حتى يكون ثمن حتى الورق اللي كتب عليه يوزع علينا بدولة الكويت. احنا دولة الأحرار والشعب الحر بدولة الكويت التي نقف مع المبدأ ونقف خيرة تجاه أخواننا في سوريا وما يحدث فيهم. أنا أعتقد الآن إحنا أمام موقف مصيري بالوقوف ودعم أخوتنا بالمال والسلاح بكل شيء نستطيع أن نقدمه. وأقول أيضا لوزير الخارجية، دائما عودتنا دولة الكويت ألا تكون مبادرة في كل شيء، إنما نرى أين تذهب الأمور ونتبع، وتكون دائما أفعالنا وتصرفاتنا هي ردة فعل. لماذا لا نبادر تجاه ما يحدث في سوريا واخوتنا ويقتلون؟ الآن الكثير منهم في الأردن وفي تركيا وفي غيرها، خلنا نمدهم بالسلاح وغيره، ونعتقد هناك كثير من التوصيات. لكن أنا أتكلم عن من يحمل الحقائب ويوديها بالأودي السوداء حق دمشق وشارع برمانة، يوزعها حق نظام أهوج قذر لا يستحق أن نقف ولا نتكلم عنه. شكرا لك الرئيس.